عليكم الغزالات ديالي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال هذا النهار اللي هو ثاني فلوغ في البحر. غادي نحط لكم ان شاء الله، وكنتمنى ينال اعجابكم، يكون خفيف ظريف عليكم، وخليكم معايا. تشوفوا الغزالات ديالي، البحر عامر ما شاء الله بالناس. مع اليوم الجو سخون بزاف، تيقلب بنادم غير فين يزيد وفين يتبحر ويتبرد. مازال دابا ادخلي، يلا سير. كوكو الخواب، علاش تبكي في الماء؟ علاش؟ ها ها بغا يشرب والقرعه في يدي. فين هي سلمى بعدا؟ هي سلمى هاتي ما تسمع من لوكا جيت بنيتها تلعب معاك. والملك كلشي ديالو. شوف المزيد أنا تشد في الشيشة. جاك البرد. صوبتهم راهم مالحين حدا باباك. ها؟ دابا يلا بقيت تشرب. ها؟ نتمنى. هانتوما البنات كما تشوفوا مالك هبطه باباها تاعهم، خافت ما شافت الماء هايجين
خافت منه قد توجه البرد. هو هبط وماشي شويه. يلا الي سلمى، الي سلمى. يلا مهدي، يلا يلا، برافو. عالية كترميها. دابا شكون اللي يلعب فيكم؟ واحد. لعابة محترفين. صافي. شويه شويه فتقدر توصل. الغزالات ديالي نزلت معكم الفلوق، وكنتمنى الفيديو يكون نال اعجابكم. وإلا عجبكم متنساوش دعموني باللايك ديالكم والاشتراك في القناه، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.